أيام كان هناك عش لطيور في أحد الحقول أين وضعت عصفورة بيضها، وبعد مرور الوقت خرج العصافير الصغار من البيض، وبدأت حياتهم السعيدة والبسيطة مع أمهم في ذلك الحقل. كانت الأم تذهب يوميا إلى الغابة لتأتي بالطعام لصغارها، وفي أحد الأيام عندما رجعت وجدت صغارها في حالة خوف وفزع، فسألتهم: ماذا حدث؟ لماذا أنتم خائفون؟ فأجابوا: الفلاح جاء اليوم وتحدث عن جني المحاصيل، وقال أنه سيرسل أبناءه غدا في الصباح الباكر. أين سنذهب يا أمي؟ نحن صغارا ولا نستطيع حتى الطيران. فأجابت الأم: لا تقلقوا، لن يأتي أحد غدا للحقل، لا تخافوا يا صغاري. وفي يوم الغد كانت الأم محقة فعلا، لأنه لم يأتي أحد للحقل لجني المحاصيل. مرت الأيام وبقيت الأم وصغارها في ذلك الحقل الجميل يعيشون في سعادة تامة. وذات يوم عند رجوعها من الغابة وجدتهم مرة أخرى في قلق شديد، فسألتهم عن السبب، فأخبروها أنهم سمعوا الفلاح يتحدث عن جني المحاصيل، وقال أنه سيوكل مجموعة من الفلاحين غدا في الصباح الباكر. فقالت الأم مرة أخرى لصغارها: لا تقلقوا، لن يأتي أحد غدا للحقل، لا تخافوا يا صغاري. وكانت محقة مرة أخرى، لأنه لم يأتي أي أحد في الغد. فمرت عدة أيام وبقي العصافير مع أمهم في ذلك الحقل. وفي يوم آخر عند رجوع الأم من الغابة وجدت صغارها في توتر شديد، فسألتهم وأخبروها أن الفلاح جاء اليوم وسمعوه يتحدث عن جني المحاصيل، وقال أنه قد ضيع كثيرا من الوقت في انتظار الآخرين، وأنه سيقوم بالعمل بنفسه غدا مباشرة بعد طلوع الشمس. فقالت الأم لصغارها: يجب علينا أن نغادر هذا المكان فورا ونبني عشنا في مكان آخر، لأن الفلاح سيأتي غدا بالتأكيد لجني المحاصيل. فتعجب الصغار وقالوا: كان يقول هذا الكلام في كل مرة ولم يأتي أحد، لماذا تعتقدين أنه سيأتي هذه المرة؟ فقالت الأم: في المرة الأولى أراد الفلاح أن يعتمد على أبنائه لإنهاء العمل، وفي المرة الثانية قرر أن يوكل الفلاحين بذلك. وعادة عندما نعتمد على الآخرين لإنجاز أعمالنا فإننا لن نكملها أبدا في الوقت المحدد، ولكن في هذه المرة قرر القيام بالعمل بنفسه، لذا سيأتي إلى الحقل بالتأكيد غدا في الصباح الباكر. الشيء الجيد أنه بعد مرور كل هذه الأيام أصبحت العصافير الصغار قادرة على الطيران، فطاروا جميعا وذهبوا لبناء عشهم في مكان آخر. وفي اليوم التالي جاء الفلاح إلى الحقل وبدأ في الجني فعلا، فقطع كل الحشائش والشجيرات التي كانت متواجدة هنالك، لكن العصافير كانوا قد غادروا المكان واستقروا في منطقة أخرى. لو نرى في الحياة نجد أن الذين يعتمدون باستمرار على الآخرين لن ينجحوا أبدا في إنجاز أعمالهم على أكمل وجه وإنهائها في الوقت اللازم. لكن هذا لا يعني كذلك أننا لا نقبل أي إعانة، لأنه ليس من العيب طلب المساعدة والاستفادة من خدمات الآخرين. لكن لو بدأنا عملا ما وأردنا أن نتمه في الوقت المحدد وعلى أكمل وجه، يجب علينا أن نعتمد على أنفسنا.